بسم الله. قبل ما نبدا بغيت نقول لكم باللي راه كنعاود في واحد القصة، ولكن ماشي في هاد la chaîne، في chaîne واحدة اخرى. غتسولوني علاش؟ غنقول لكم باللي ديك القصة الاخرى فيها شي كلمات ماشي حتى لهيه، هما راه عاديين كل نهار كنسمعوهم في الزنقة، ولكن انا كنحترم الناس اللي كاينين هنا بزاف، حيت كاين اللي كيسمعك مع مو، كاين اللي كيسمعك مع باه، كاين اللي كيسمعك وسط دارهم. يعني انت خاصك تكون قد الاحترام وتحترم. داكشي علاش درتها في chaîne اخرى. القصة شي حاجة واعرة، داكشي علاش بغيت نعاودها. ال lien ديالها كاين في ال description، غتدخلوا غادي تلقاوها. طليح فيها حتى لدابا 3 الاجزاء. المهم غادي تعجبكم، راه قصيرة شي حاجة زوينة بزاف. المهم ما نطولش عليكم، بسم الله ومرحبا بكم في الجزء الاول من قصتي مع الشهبه. السلام الخوت، سميتي ابراهيم، 23 عام، ما كندير والو في الحياة غير الطر والنعاس والتسركيل. المدرسة خرجت منها عامين حيت سقطت في الباك ومرضت في راسي. خرجت كنقلب على خدمة والو، بلاد ديال المرض بوها. بغيت ندير ال centre ما قدرتش بحكم البعد ديالنا على المدينة وفلوس ال transport، وحنا ناس بساط. الوالد بناي والوالدة مقابلة الدار، وعندي خوتي صغار. وليت كنحس براسي غير متقل عليهم، خصوصا انهم بداو كيكبروا وبدا كيتقاد ليهم الجهد، وانا غناشر رجليا في الدار كنتسنى الوالد يوكلني ويكسيني ويدور معايا. الحمد لله ما تشبليتش، حيت عارف ان الفلوس ما كطيحش على الوالد من السما، خصوصا ايامات العيد. كنحس بالوالد كيتزير بزاف حيت عندي 3 الخوت، 2 دراري ودريه، عاد دخول المدرسي، زيد عليهم رمضان. كنشوف في الوالد كيدبل حدايا. قررت نبدا نمشي نخدم معاه. مشيت وكنخدمو في واحد المشروع ديال الفيلات، كل وحده فيها شي 700 مترو وكيتباعوا بديك 200 مليون. خوكم ما موالف الشماره، mais فيا النفس، كنتقاتل باش نكمل النهار اللي كنا كنشدو فيه 70 درهم، mais راه كتخرج منك والشمس. انا بعدا همي هو نحيد على الوالد تقل، كنخدم معاه، لا كانت شي حاجة انا كنهزها، حتى هو ولفها. ومرة مرة كيبدا عليا بالخدمة بزاف، انا كنعيق بيه، كنمشي نعاونو. كنرجع للدار الكاوشيكنيك، كنغسل رجليا يديا ووجهي والنعاس. ما كنعقل حتى كنسمع الوالدة كتعيط فيق ابراهيم. داك العشاء اللي ما كليتوش كنشاركو فطور، وكنهز الموطور ديال الوالد واحد البيكان وكنتوكلو على الله. الخلصة ديال الشهر تقريبا كنعطيها للوالده كاملة، كنخلي شي صريفه باش نتحرك ولا كانت خاصاني شي حاجة، حيت انا عارف انهم يستاهلوا هاد الشي. بعدا بديت كنعاونهم في المصروف. دوزت مع الوالد عامين ديال تماره، كل مرة وفين مجلوقين. المهم طلعوا نهارنا. دابا عندي 25 عام. الوالدة بارك عليا تزوج، كنقول لها واش ما قدكمش هادشي اللي عايشين فيه، باغا تكرفسي معانا شي بنت الناس. ما علينا، هادشي غير البداية. واحد النهار خدامين كالعادة، كنت كنحول في شي ياجور حتى كيبان ليا بنادم نقي وزوين كيتسركل وسط المشروع، بين فيهم دافعين في شي فيلا، اسره متكاملة صاحبي، couple ودري صغير وتيتيزه بنتهم. الدريه كي دايرة ماشي فحال بلاد الدرب عندنا، ملي كتشوفهم كتقول المغرب باقي فيه امال، واخا ماشي ديال السيما والياجور مهانيه. mais خوكم ما معمرش راسو بالدريات، كنضرب غير على نهاري. بقاو كيدورو حتى جا عندهم ال tâcheron اللي هو ال patron ديال الخدمة، بدا كيوري فيهم. خوكم كمل خدمته، شوية كيبانوا ليا خارجين. ريحت وبقيت حاضي التيتيزه، هي شافتني mais حسيت بحال ما شافتنيش، بحال انا invisible transparent يعني شفاف. ومالنا على هاد الحقره، انا اصلا ما كنتسناش شي حاجة منها، غير كنشوف حتى ركبوا ومشاو. وانا نضرب على واحد التليفون بيض طايح تما، مشيت كنجري هزيتو وضربته في التقاشر. رجعت نكمل الخدمة وكنتسنى فوقاش توصل 4 باش نمشي للدار نقلب هاد الزبل. انا عندي واحد سامسونج دوك اللي فيهم pile. سالينا ومشيت l'atelier، بدلت وتسنيت الوالد غادي فرحان، وصاحبي تليفون tactile. واخا دابا راه والو، mais انا كنحس بشي حاجة نظرا للفقر نعلمو. وصلنا كيف العادة الغسيل والنعاس. Mais اليوم جبد داك التليفون وبانت ليا سامسونج مجبده، شعلت وطلعت لي ال SS Edge Plus، ما عرفتهاش اش كتعني. المهم التليفون واعر، الناس زوينة ما كيديروش كود للتليفون. دخلت اول حاجة تصاور، كيبان لي تصاور خونا ديال قبيلة اللي جا مع عائلته. انا اصلا عرفتو التليفون ديالو، كنت سركل مرتو تيتيزا اخويا وبنتو الزعوريه، داك النوع اللي كتخاف تبوسو توسخو. ومع خوكم ديما عامر رملة وسيمه، نكذب عليكم تزعت فيها بال bien. واحد ولدو الصغير بحال خوتي، هادي غا دختو كتبتها، اش من خوتي ولا زمر. الناس اللي كيقولوا وينو عالدار عندهم كي دايرة شاخ وال Porsche Cayenne ومرتو عندها فورد. هادشي اللي فهمت من التصاور. وخونا صور في المقر ديال العمل ديالو فحال المقر اللي كنشتغل فيه. لا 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 غلط، سمحوا ليا. المهم البيرو عنده يدير من دارنا شي 4. ترى الناس عايشه الحياة. شوية كيبانوا ليا في البحر، مرتو كتقول خت بنتو، mais راه بنتو بزاف الصاد بيضة في حالي. انا كاع الشمس اللي كتجي للكرة الارضية كتنزل عليا، انا البحر كنهبط ليه غير مع البناية. ينعل هاد الحياة. خلط الميساجات وغير بالفرنسي كتشير معلم. المهم شوية كنضرب على ma famille، بعدا هادي فهمناها نفعاتنا بها المدرسة الزمر. خديت عندي النمرة، كنت باغي نشارجي على قبلها، mais قلت لا هما غادي يعيطوا على قبل التليفون ولا تلاقيش معاهم ما نبانش برهوش. داكشي اللي فكرت فيه وقع. عيطوا الو السلام. في الاول هو يزرب عليا في الفرنسي، خوكم دريبلاه. جاوبتو بالعربية، قال لي عافاك سيدي راه طاح لي التليفون ديالي، لا كان ممكن نتلاقى معاك وتردوا ليا. قلت ليه ما كاينش مشكل، واش انت اللي جيتي اليوم للمشروع فلان فلاني؟ قال لي oui. قلت ليه انا خدام تما، جي غدا ان شاء الله. قال لي شكرا سيدي الله يكتر من مثالك. ناس زوينة، ماشي واحد يقول لك بقاو فيا النوامر والحياة ديال الزمر. mais راه بنتو تزعجت فيها ديك الليلة ما نعستش، كنقول بنادم انت غير بناي باغي وحده فحال هاديك، واش باغي تموت مشلول ولا باغي تضيع بسبب النار؟ راه غتحشم توقف حداها ولا حتى تدوي معاها وانت راسك عامر رملة. ونزيدك ديك بنت الناس اللي بدات كدوي بالفرنسي اش غادي دير؟ حتى الصواب ما كتعرفش ليه. ديك الليلة دازت طويلة. المهم الغد ليه كيف ديما الفطور والبيكان الخدمة. مشيتو كنتسنى في خونا يجي حتى قربنا نساليو، عاد جا. شفتو تميت قاصدو، نزل من الطونوبيل عنده بورش وبدا كيتلفت حتى كيشوفني قاصدو. السيد مبتسم، سلام السلام. قال لي ça va ولدي؟ قلت لي ça va عمي، حيت هو كبير شوية. قلت لي ها هي الامانة ديالك. قال لي شكرا بزاف ولدي، راه تلفت ملي طاح لي التليفون فيه شي حوايج ديال الخدمة. قلت لي عمي هذا راه واجب، جبت شي فلوس. قال لي هاك هاد البركة، خوكم نفس ما خداهاش. شوية وهو يقول لي واش انت ديما هنا؟ قلت ليه اه علاش؟ قال لي كاينه واحد الخدمة صغيرة لكن شي مسالي. قلت ليه مرحبا على الراس والعين، واش كاين ما نقضيو؟ قال لي واحد la terrasse باغي ندور عليه واحد الحيط. قلت ليه عطيني العنوان والوقت. قال لي انا نجي نديك. قلت ليه فوقاش؟ قال لي نهار الخميس انا عندك. قلت ليه مرحبا. كنحس بانه ملي ما بغيتش ناخذ الفلوس بغى يجازيني بطريقة اخرى. المهم مشى وغادي راجع، وقفني الوالد قال لي مالك؟ قلت ليه والو راه دبرت على bricole. قال لي مزيان الله يعاون ولدي. ديك المدة حتى الخميس دوزتها غير تفكير وتامل، كنقول غادي نشوف ختنا واش ندوي معاها ولا لا، وإلا دويت معاها كيفاش ندخلها ولا قمعاتني. انا اصلا ما باغيش نتكوبلا معاها، غير ندوي معاها ولا ما دواتنيش ناري على بلانات داروا ليا في راسي. mais قررت خاصني ندوي معاها. المهم حتى لهنا غادي يكون سالا هذا الجزء، نشوفكم عشية في جزء اخر. تهلاو ليا في ريوسكم وما تنساوش like commentaire و partager la chaîne. تهلاو في ريوسكم.